مرحبا بتلاميذ تانية علوم. دائما في إطار تحضير الامتحان الوطني كنحاولوا ندرجوا بعض النماذج تقريبية، يعني كنحاولوا نطبقوا المنهجية ديما اللي كنخدموا بها الوطنيات من 2008 لحد الساعة هذه، يعني نفس النماذج، نفس المراحل ديال دراسة الدالة كيتعاود. عندي الدالة في دراسة، عندي في المسألة الدالة مفرقة لجوج أجزاء. كما كنقول الجزء الأول كيهمني أنه نحدد الإشارة ديال الدالة جي دو إكس. من بعد كيجي الجزء الثاني لحقاش كنربط الإشارة ديال اف بريم بالدالة جي دو إكس. إذا كما قلنا نفس الطريقة باش كنخدمو الدوال، يمكن نربط جي دي اكس تعاوني نحدد مجال التعريف ولا الوضع النسبي، ولكن غير في هاد الامثله هادو هنا جي دي اكس غتعطيني الاشاره ديال اف بريم. اذا لابارتي الاولى هي لابارتي ا، ندرسو الداله جي دي اكس. Première question, déterminer les limites au moins l'infini et la limite en plus l'infini ديال جي دي اكس. نبداو بلا ليميت الاولى au moins l'infini. On a la limite x tend vers moins l'infini ديال جي دي اكس، هي la limite نعوض بالإكسبرسيون ديال جي دي اكس في moins l'infini exponentielle de x plus x plus 1. et là نحسب la limite ديال exponentielle de x في moins l'infini هنا 0. Justifions la réponse car la limite نهاية الاعتيادية ديال exponentielle de x في moins l'infini égale à 0. دونك سالينا مع لا ليميت في moins l'infini. هنا ما كيهمنيش لانتربريتاسيون غرافيك، قلنا انه ما كيهمنيش الرسم ديال سي دو جي جي دو اكس غتعاوني غير باش نحدد السين ديال اف بريم. ندوزو لا ليميت الثانيه. اون لا ليميت ديال جي دو اكس بلس لانفيني هي لا ليميت ديال ليكسبرسيون جي دو اكس، هي لا ليميت ليكسبرسيون exponentielle de x plus x plus 1. يعني المرحلة الأولى كنعوض كان فورما ديفيني، ديك الساعات كنشوف ميثود باش نتخلص من فورما ديفيني. عوضت exponentielle de x plus infini هنا plus infini x غتعطيني plus infini plus 1، دونك الريزولتا هي plus infini. نجستيفي car la limite ديال l'exponentielle de x plus infini هي plus infini. يعني كنجستيفي غير لي فونكسيون usuel اللي عندكم exponentielle و ln. سالينا على ليميت. نمشيو دابا نشوفو كيسيون الثاني. الكيسيون الثاني ديتيرميني لا ديريفي جي بريم دي اكس. كاين اللي كيكتب الكونديسيون جي اي ديريفابل سور ار، هنا الدومين ديفينيسيون ديال جي بريم هو ار. كاين اللي كيحسب ديريكت جي بريم دي اكس هي لا ديريفي ديال ليكسبرسيون exponentielle دي اكس بلس اكس بلس 1. قلنا إلا عندنا بلس أو موان بين لي فونكسيون ممكن نفرق exponentielle دي اكس بريم بلس اكس بريم بلس 1 بريم. لا ديريفي ديال ليكسبونسيال هي exponentielle دي اكس، لا ديريفي ديال اكس هي 1، لا ديريفي ديال 1 سي 0. دونك جي بريم دي اكس égale à exponentielle de x plus 1.
دونك كيستيون سويفونت هو الطابلو دو فارياسيون. الطابلو دو فارياسيون كنربطو بالسين ديال جي بريم. كما كتعرفوا انا خدام في الدومين ديفينيسيون هو ار، يعني كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار عندي ليكسبونسيل اي توجور بوزيتيف، يعني اكسبونسيل دو اكس بوزيتيف زدتي واحد بوزيتيف strictement positif, يعني exponentielle de x plus 1 est positif. Alors, on a g prime, quel que soit x appartient à R, g prime de x est positif aussi. يعني l'expression ou l'expression de g prime de x. Et là, quand g prime de x positif, alors la fonction est croissante sur l'intervalle de moins ou R. Donc le variable ou x, dans une définition moins l'infini plus l'infini, la fonction g prime de x, la dérivée, la fonction g de x. La dérivée g prime est positive, donc la fonction sera croissante. La limite moins l'infini, c'est moins l'infini, plus l'infini, il y a plus l'infini. هذا هو الطابلو دو فارياسيون. كما كتلاحظوا جا من لي نومبر كي نيجاتيف غادي نومبر بوزيتيف، يعني ضروري ما يقطع عليا محور الافاصيل. هنا غتجي كيسيون سويفونت هو ديتيرميني ديك الفا اللي غتفرق ليا المجال فين لا فونكسيون بوزيتيف وفين لا فونكسيون négatif. هنا غادي نستعمل théorème de valeur intermédiaire. Montrer qu'il existe unique alpha sur l'intervalle moins 2 moins 1 tel que g de alpha égale à 0. Donc هنا فاش كنهضر على il existe unique ولا il existe une solution ou bien plus d'une، يعني il existe، يعني هنا إلا كنهضر على أنه يوجد حل وحيد ولا أكثر من حل، هنا كنهضر على TV théorème de valeur intermédiaire l'abréviation. والشروط ديال théorème de valeur intermédiaire عندي لا فونكسيون خص تكون كونتيني sur l'intervalle. كما كتلاحظوا الدالة هنا متصلة، يعني كونتيني sur l'intervalle moins l'infini plus l'infini، وهاد الانترفال هذا راه ضمن moins l'infini plus l'infini. On a g est continu sur moins 2 moins 1. Biti justifie car had moins 2 moins 1 pardon inclus يعني ضمن مجال تعريف الدالة اللي هو A، يعني ضمن المجال عندي لا فونكسيون كونتيني اي مونوتون sur l'intervalle اللي كيهمني هو moins 2 moins 1. لي دو كونديسيون هما. بقى لي كونديسيون الثالث هو انني نحسب الصوره ديال moins 2 و moins 1 الا كان برودوي ديالهم نيجاتيف alors il existe unique alpha sur l'intervalle. On a g de moins 2 نعوض في g de x هي exponentielle moins 2 plus 1. إلا كان لو نومبر هنا الأس سالب هي 1 sur exponentielle au carré moins 1. إلا حسبتوها تعطيكم النومبر كي نيجاتيف. g de moins 1 هي exponentielle moins 1 plus 1 de nombre opposé. هنا الأس سالب هي 1 sur e اللي هي 1 sur exponentielle pardon اللي غيكون بوزيتيف. إلا لاحظت معايا الأولى نيجاتيف الثانية بوزيتيف، دونك أنه g
de 1 moins 1 multiple G de moins 2 غيكون négatif. يعني أن الشرط الثالث تحقق. 3 conditions هاهم continu, monotone et le produit ديال l'image moins 2 moins 1 négatif. Donc d'après théorème de valeur intermédiaire, d'après TVI, théorème de valeur intermédiaire, il existe unique alpha appartient à l'intervalle moins 2 moins 1 tel que قلنا l'image ديال G de alpha غيكون égal à 0. يعني أن alpha solution. اش كنعني بسوليسيون؟ يعني هي النقطة فاش كيقطع ليا سي دو جي محور الأفاصيل. يعني كندير الفا و ليماج ديال الفا يعطيني زيرو. هادشي ديرو كونفغويون في الوساخ، رسم طابلو فارياسيون ديال جي. قلنا ليماج دو الفا ايكالا زيرو وزيد واحد الضغوط اعتبرو ك ضغوط ديال لي زابسيس، لاكس دي زابسيس. هذا اعتبرو اكس دابسيس يعني محور الافاصيل. فاش كتعتبروا انت محور الافاصيل، شوف المجال الا كان المنحنى تحت هذا المستقيم اللي رسمت بالزرق راه نيجاتيف، كان فوق محور الافاصيل راه بوزيتيف. يعني الا كانت الداله تحت محور الافاصيل لا فونكسيون اي نيجاتيف. يعني سور موان لانفيني الفا غتكون لا فونكسيون جي دو اكس نيجاتيف، و الفا بلس لانفيني لا فونكسيون هي ترسمت فوق محور الافاصيل، دونك لا فونكسيون اي بوزيتيف. حنا غنجستيفيو. دونك باش نجستيفي غنخدم سور لي زانترفال. نبدا بالانترفال الاول سور لانترفال موان لانفيني. قلنا الفا الى خدينا ان فاريابل اكس، إلا خدينا فاريابل x sur l'intervalle moins l'infini alpha كتكون valeur maximum. يعني quel que soit x appartient à moins l'infini alpha، قلنا x غيكون inférieur à alpha. يعني قلتي fermé غدير او إيكال. و la fonction إلا sur l'intervalle moins l'infini alpha est croissante g est croissante sur l'intervalle اللي هو sur moins l'infini alpha. مزيان. إلا كانت لا فونكسيون كرواسونت ودخلتي الصورة جي، يعني كدير ليماج هنا وغدير ليماج هنا. يعني إلا غندخل الصورة جي يعني لا فونكسيون غتحافظ ليا على الرتابة، يعني ما غاديش نشونجي الترتيب. alors أن g de x inférieur à g de alpha. وقلنا بأن g de alpha égale à 0. solution. donc أنه quel que soit x، كتبها بلون مغاير، quel que soit x sur l'intervalle moins l'infini alpha g de x قلنا غيكون inférieur à 0. يعني السين الأولى sur l'intervalle moins l'infini alpha. نمشيو نشوفو الانترفال الثاني. نكمل دي اف sur alpha plus l'infini. دابا إلا خدينا variable x sur هاد الانترفال كتولي دابا alpha valeur minimale. on a quel que soit x appartient à l'intervalle alpha plus l'infini. عندي x غيكون supérieur à alpha. ميم ميثود غادي نحاول ندخل لا فونكسيون جي، ولكن باش ندخل لا فونكسيون جي الكونديسيون ضروري. كنشوف لو فونكسيون كي دايره سور الفا بلس انفيني. عندي جي اي كرواسونت، يعني جي كرواسونت. كنشوف واش غنحافظ على الترتيب ولا غنغير الترتيب. جي اي كرواسونت سور الفا بلس لانفيني
sur alpha plus l'infini. دونك إلا غندخل ليماج يعني إلا غندير الصورة بالدالة جي يعني واش غنحافظ على الترتيب ولا غنغير الترتيب. قلنا لا فونكسيون كرواسونت هنا غنحافظ على الترتيب. alors g du x est supérieur à g de alpha. وقلنا بأن alpha g de alpha égale à 0. Donc sur l'intervalle quel que soit x appartient à l'intervalle moins alpha plus l'infini g de x positif. كما قلت لكم البارتي الاولى بالنسبه لهذا التمرين كيهمني غير السين ديال جي دو اكس. انا وصلت ليها عبر مراحل. السين ديال جي دو اكس وصلنا ليها. نحاول ندير واحد الريزومي هنا. دونك الخص اللي كيهمني في البارتي الاولى في لا فونكسيون دونك الخص اللي كيهمني في البارتي الاولى اللي هو السين ديال جي دو اكس. قلنا بانه السين ديال جي دو اكس سيغ لانترفال الفا موان لانفيني الفا اي نيجاتيف و سيغ الفا بليس انفيني بوزيتيف. هادشي اللي غيهمني في هاد البارتي الاول اللي غنستعملو في البارتي الثانيه. ندوزو لا بارتي بي ندرسو لا فونكسيون اف دو اكس. f de x égale à x exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1. Première question, on va déterminer les limites. On a la fonction est définie sur A. On a la limite x tend vers moins l'infini ديال f de x. نعوض f de x بالexpression هو la limite x tend vers moins l'infini x exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 égale. هنا la limite moins l'infini ديال x exponentielle de x égale à 0 ou la limite ديال exponentielle de x aussi égale à 0. Donc 0 sur 1 le résultat est 0. هنا نجustifie car entre parenthèses la limite x tend vers moins l'infini ديال exponentielle de x égale la limite ديال x tend vers plus moins l'infini pardon ديال x exponentielle de x égale à 0. عندهم نفس النتيجة. عندي لانفيني عطاني 0 يعني هنا ممكن نستنتج تأويل هندسي سي دو اف admis asymptote horizontale. d'équation x y pardon هنا horizontale y égale le résultat est 0 en moins l'infini. يعني دابا لا ليميت في موان لانفيني عطاني تأويل هندسي. نمشي دابا نشوف لا ليميت في بليس لانفيني. on a la limite x tend vers plus l'infini f de x نعوض x f de x بالexpression x tend vers plus l'infini x exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1. إذا عوضت في البسط بليس انفيني ملتيبل بليس انفيني هنا يعطيني بليس انفيني المقام اكسبونسيال دي اكس بليس انفيني بليس ان بليس انفيني والانفيني على الانفيني فورم انديفيني. اذا فاش عندي فورم انديفيني نفكر في لي ليميت ديال اكسبونسيال دي اكس في بليس الانفيني. هنا ممكن نعمل بالاكسبونسيال دي اكس في البسط والمقام يعني نتخلص من اكسبونسيال دي اكس هي لا ليميت x tend vers plus l'infini
المقام ديجا معمل عبارة عن برودوي exponentier de x facteur 1 plus 1 sur exponentier de x. Simplifie l'exponentier de x égale la limite quand x tend vers plus l'infini x sur 1 plus 1 sur exponentier de x. دابا نعوض بلا ليميت. عندي البسطة يعطيني بليس لانفيني، المقام عندي هذا واحد، 1 سور لانفيني هذا يعطيني زيرو، و بليس انفيني سور 1 هي بليس لانفيني. إذن الريزولتا بليس لانفيني. هنا واش كاين انتربريتاسيون غرافيك؟ كلا، لحقاش لا ليميت في لانفيني عطاتني لانفيني ما عطاتنيش نومبر. دونك المرحلة اللي غتجي من بعد هاد الكيستيون هو لي برونش انفيني. Les branches infinies ont plus l'infini. On dit la limite. On a la limite plus l'infini ديال f de x. ما كانتش النتيجة، ما كانتش انتربريتاسيون غرافيك. دونك المرحلة اللي كتجي من بعد هو انني كالكيلون لا ليميت f de x على x. يعني المرحلة كندوز منها هي الاولى f de x sur x. هنا كنشوف لي كا، يقدر النومبر، يقدر زيرو، يقدر لانفيني. on a la limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x sur x. نعوض f de x بالإكسبرسيون x tend vers plus l'infini اللي المقام في x، البسط f de x هي x exponentier de x sur exponentier de x plus 1. نهبط هاد المقام ندير برودوي ديال x هي لا ليميت x tend vers plus l'infini x facteur exponentier de x plus 1 sur exponentier de x. هنا نسامبليفي x. دونك الريزولتا اللي غتبقى لنا هي لا ليميت x tend vers plus l'infini exponentier de x sur exponentier de x plus 1. دونك نشوف واش كاين ريزولتا. عوضت exponentier de x plus infini، النتيجة في البسطة تكون plus infini. هنا plus infini plus 1 plus infini. دونك باقي هنا فورم indéfinie. إذا المرحلة اللي غتجي هو أنني نتخلص من l'exponentier de x، يعني نعمل بالexponentier de x في المقام إيكال لا ليميت x tend vers plus l'infini exponentier de x sur exponentier de x facteur 1 plus 1 sur exponentier de x. نسامبليفي بإكسبونسي دي إكس. إذا يبقى لنا لا ليميت x tend vers plus l'infini 1 plus sur 1 plus 1 sur exponentier دي إكس. نعوض دابا نشوف إلا عوضنا 1 sur exponentier دي إكس النتيجة هنا زيرو. دونك النتيجة اللي غتبقى لينا هي 1، يعني أنني حصلت على نومبر. المرحلة فاش كتوصل العدد كتجي أنك غتحسب اف دي إكس موا هذا هو أ إكس. ألوغ نمشي ديريكت نحسب لا ليميت إكس طون فير بليس لانفيني ديال اف دي إكس ناقص أ اللي هو واحد في إكس يعني ناقص إكس. نعوض اف دي إكس بالإكسبرسيون بليس انفيني x exponentier de x exponentier de x plus 1 moins x. نوحد المقام هي لا ليميت x tend vers plus l'infini x exponentier de x x exponentielle هي moins x exponentier de x moins x 2 sur exponentier de x plus 1.
هنا نسامبليفي اكسبونسي دي اكس اكس، النتيجة اللي غتبقى لنا هي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini moins x sur exponentielle de x plus 1. هنا باقي لا عوضتي غتعطيك موان لانفيني في البسط المقام بليس انفيني باقي فورم انديفيني. دونك لا ميثود هو نحاول نضرب في اكس ونقسم على اكس باش نختزل بهاد اكس دابا. يعني دابا نمشي ديريكت نختزل باكس غيبقى ليا في البسط ناقص واحد على هاد اكسبونسي دي اكس بليس ان سور اكس ايكال لا ليميت بليس لانفيني قلنا نختزلو باكس غتبقى لنا موان زان سور اكسبونسي دي اكس بليس ان سور اكس. علاش انا اختزلت؟ بغيت نخدم بلي ليميت ديال ليكسبونسي دي اكس بليس لانفيني، يعني خدمنا بلا ليميت ليكسبونسي دي اكس ما عطاتش النتيجه باقي فورم انديفيني. هنا غنمشي ديريكت نفكر انني نخدم باكسبونسي دي اكس سور اكس بليس لانفيني اللي كنعرف هي بليس لانفيني. دونك كيفاش غادي نقسم المقام؟ هي لا ليميت بليس لانفيني موان زا في البسط قلنا نقسم المقام اكسبونسي دي اكس سور اكس بليس ان سور اكس. كاين اللي قبل هاد المرحله كل واحد الطريقه باش يخدم لا ليميت، قلنا غير التسلسل المنطقي اللي كاين طرق كتختلف. نعوض دابا ان سور لانفيني، هاد ليكسبرسيون يعطيني زيرو، هذا يعطيني بليس لانفيني، وعدد على لانفيني غيعطيني زيرو. كيفاش داير هاد زيرو؟ الا بغيتي تحدد زيرو غيكون زيرو موان، لحقاش بليس لانفيني بوزيتيف مع هاد الناقص غيكون زيرو موان، و زيرو موان بحال كتهضر على نومبر بي. دونك هنا لا فونكسيون سي دو اف ادمي وصلت l'interprétation graphique C de f admis asymptote oblique مقارب مائل. المعادلة ديالو y إيكال a قلنا هو واحد ax بليس b اللي هنا بليس زيرو بلا ما نكتبها اون بليس لانفيني. دونك لا ليميت كل ليميت عطاتني التأويل الهندسي يعني ساليت معاهم. دابا غنمشي نشوف لي فارياسيون ديال لا فونكسيون اف. باش نهضر على لي فارياسيون فونكسيون اف يعني ضروري ندوز من لا ديريفي. هنا يقول لك لا ديريفي اون فونكسيون دو جي دو اكس، يعني خصني نجبد ليكسبرسيون جي دو اكس. حنا نبداو بلا ديريفي ديال اف دو اكس. الكونديسيون اف اي ديريفابل sur l'intervalle R. كاين اللي كيكتب condition on a f' de x égale à x exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 prime. هنا كنهضر هو الاول على اكسبرسيون f sur g prime و f sur g prime هو x exponentielle de x prime multiple x plus 1 moins x plus 1 prime x exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 tout au carré. نسامبليفي البسط. هنا عندي عاوتاني بحال كتهضر على f fois g prime x exponentielle de x هو برودوي ديال دو فونكسيون. نطبق هو x prime exponentielle de x plus x exponentielle de x prime facteur exponentielle de x plus 1 moins ندير لا ديريفي لهادي. لا ديريفي ديال اكسبونسيال هي اكسبونسيال لا ديريفي ديال 1 0 دونك غيبقى لنا اكسبونسيال دي x
facteur x exponentielle de x. Tout sur exponentielle de x plus 1 au carré. Égal. La dérivée de x1 prend exponentielle de x. La dérivée de exponentielle de x est exponentielle de x. Donc x exponentielle de x. Facteur exponentielle de x plus 1 moins. عندنا x exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 tout au carré. نحاول نبسط égal exponentielle de x plus exponentielle de x plus x exponentielle de x plus x exponentielle de x moins x exponentielle de x. Tout sur exponentielle de x plus 1 au carré. Simplifie x exponentielle de x égale exponentielle de x plus exponentielle de x plus x exponentielle de x. Tout sur exponentielle de x plus 1 au carré. هنا كما كتلاحظوا راه قلنا اون فونكسيون ديال جي دي اكس هنا مشتركين في اكسبونسيون دي اكس فاكتوريزي باكسبونسيون دي اكس. هنا يبقى لنا اكسبونسيون دي اكس بلس 1 بلس اكس tout sur exponentielle de x plus 1. هذه هي f بريم. كما كتلاحظوا هاد ليكسبرسيون هذا هو ليكسبرسيون ديال جي دي اكس. دونك فينالمون بينا بان f بريم دي اكس ايغال exponentielle de x g de x tout sur exponentielle de x plus 1 au carré. سينا دابا نهضروا على السين ديال اف بريم. كما كتلاحظوا ليكسبونسي توجور بوزيتيف، المقام او كاري بوزيتيف، اكسبونسي بلس 1 بوزيتيف تا هو. دونك ولات جي دي اكس هي اللي محكمه ليا في السين ديال اف بريم. هنا كيجي كيسيون سويون كيقول لك ايتيديي لي فارياسيون ديال اف دي اكس. هنا كيجي الدور ديال السؤال الاخير في لا بارتي ا كيستيون 5، يعني فاش درسنا السين ديال جي دي اكس. دابخي نهضروا هنا نجيستيفيو اون نكتبو هنا اون quel que soit x appartient à R عندي l'exponentielle de x positif et aussi المقام تا هو quel que soit x appartient à R alors exponentielle de x plus 1 tout au carré est positif strictement. alors كتبقى لي ان جي دي اكس قلنا هي اللي محكمه لينا في الاشاره ديال اف دي اكس اف بريم. دونك سين de f prime de x est signe de g de x. On dit d'après partie A question 5 وغنستعمل هاد لا كيسيون هادي باش نجيستيفي السين ديال اف بريم. on a quel que soit x appartient à moins l'infini alpha قلنا بأن g de x est négatif. alors
quel que soit x appartient à moins l'infini alpha. قلنا ان اشارة جي دي اكس هي اللي كتحكم ليا في الاشارة ديال اف بريم. alors اف بريم est négatif. conclusion sur هاد l'intervalle alors il كانت اف بريم négatif f est décroissante. ولكن ما كنكتبش décroissante ضروري نحدد فين sur moins l'infini alpha. نمشي للانترفال الثاني. on a quel que soit x appartient à alpha plus l'infini. قلنا sur هاد l'intervalle g de x est positif. alors quel que soit x appartient à alpha plus l'infini. قلنا الإشارة ديال جي هي إشارة f prime. السين ديال f prime est positif sur l'intervalle alpha plus infini. Finalement donc f est croissante puisque f est positif, f prime est positif, alors f est croissante sur alpha plus l'infini. ندير واحد الكونكلوزيون فينال لهاد لا فونكسيون هادي في واحد الطابلو اللي هو الطابلو د فارياسيون. دونك الفاريابل هو x f prime de x f de x. l'intervalle moins l'infini plus l'infini d de f. ولكن كما كتلاحظوا نفرق الفا. إلا عوضتي f prime de alpha كتساوي exponentielle de alpha في g de alpha sur alpha exponentielle de alpha plus 1 au carré. كتعرفوا بأن g de alpha égale à 0. donc f prime غتنعدم alpha. sur l'intervalle moins l'infini alpha قلنا f prime est négatif و alpha plus l'infini f prime positif. décroissante croissante. هنا plus l'infini. هنا la limite 0. هنا f de alpha. question C montrer que f de alpha égale à alpha plus 1. هنا عاوتاني غنستعمل لا بارتي A. عندي g de alpha. إلا عوضت في g de x هي exponentielle de alpha plus alpha plus 1. g de alpha égale à 0 équivalent à l'exponentielle de alpha plus alpha plus 1. قلنا g de alpha égale à 0. نخلي l'exponentielle هنا وندي كلشي l'autre côté. donc exponentielle de alpha égale à moins facteur alpha plus 1. عملت بناقص. مزيان نحتفظ بهادي غتعاوني فاش غنعوض f de alpha avec f de alpha et f de alpha هي alpha exponentielle de alpha sur exponentielle de alpha plus 1. فيما كان l'exponentielle de alpha نعوضو بهذا équivalent أن f de alpha égale alpha moins غنخرج على برا alpha plus 1 sur moins alpha plus 1 plus 1. إلى نشرط ندير إيكال هنا moins alpha facteur alpha plus 1 sur moins alpha moins 1 plus 1. Il simplifie. donc f de alpha
on simplifie alpha moins alpha pardon donc غتبقى لنا alpha plus 1 هي هادي غنسامبليفي غيبقى ليا الفا بلس 1 علاش لحقاش غتعاونني في الرسم ديال سي دو اف. دونك ديك question suivante déterminer l'équation ديال لا tangente. l'équation ديال لا tangente نسميوه t هو y égal à f prime كندرس في زيرو يعني لا tangente في لو بوين زيرو f de prime de 0 x moins 0 plus f de 0 avec نحسب f prime de 0 f prime de 0 هي exponentielle de 0 في g de 0 sur exponentielle de 0 plus 1 tout au carré. g de 0 إلا حسبت g de 0 تلقاها هي 3 في l'exponentielle de 0 1 هي 3 sur 2 au carré هي 3 sur 4 هذه هي f prime de 0 et f de 0 هي 0 في l'exponentielle de 0 c'est exponentielle de 0 sur 1 هاد الشي كلشي غيساوي 0 alors y اللي هو لا طونجونت ليكواسيون y égale قلنا هادي تساوي 0 مشات بقات لينا 3 sur 4 x هادي هي ليكواسيون ديال لا طونجونت t au point d'abscisse x égale à 0. دابا la position relative. Donc هنا طلب مني لا بوزيسيون غولاتيف بين لا droite D et C de F. وهاد لا droite D لا عقلتو هي لا سيمبتوت اوبليك. باش نشوف لا بوزيسيون غولاتيف يعني باش كنقارن يعني كما كنقولوا المقارنة قريتو هي انني كندير f de x moins y. On a f de x moins y avec y égale à x. و f de x نعوضها هي x exponentielle de x sur x exponentielle de x plus 1 moins x égale نوحد المقام exponentielle de x plus 1 عندي x exponentielle de x moins x exponentielle de x moins x نسامبليفي أبقى لنا moins x sur exponentielle de x plus 1 يعني هذه هي الريزولتا ديال f de x moins y. تبع معايا هنا باش نهضر على الإشارة ديال هذه نناقش المقام ديما موجب l'exponentielle positive plus 1 est toujours positif يعني quel que soit x appartient à R exponentielle de x plus 1 est supérieur à 0. إذن هنا إشارة f de x moins y كتولي تعلق لينا بإشارة moins x ردوا البال لهاد moins دونك غندير moins x عندي لا طابلو دو فارياسيون وهي اللي غتولي كتحكم لينا في الإشارة ديال f de x moins y. دونك سين f de x moins y est le signe de moins x. هاد لا فونكسيون هادي ندير طابلو د سين ديال لا فونكسيون f de x égale à moins x عندي الفاريابل هو x و لا فونكسيون اللي قلنا غندرسوها هي moins x. الدومين ديفينيسيون هو moins l'infini plus l'infini. لا فونكسيون moins x كتنعدم في زيرو. افون غاسي نعكس إشارة أ لوبوزيت سين هي تولي بليس هنا موان. هاد الطابلو هذا اللي بقى هو
الطابلو ديال اف دي اكس موا ايكغيك قلنا بان موا اكس هي اللي غتحكم لينا في الاشاره ديال اف دي اكس موا ايكغيك. ندير اف دي اكس موا ايكغيك. دونك هنا sur l'intervalle moins l'infini 0 عندي سين بوزيتيف، سيتادير الا بغيتي تشوف واش فوق ولا تحت سو ولا دوسو اف دي اكس موا ايكغيك قلنا سيغ هاد الانترفال بوزيتيف ايكيفالون. شوف شكون غيولي كبير، اف دي اكس ندي ايكغيك لوطخ كوتي غيولي سيبيريور ا ايكغيك. دونك هنا ندير دي سو سي دو اف. هنا نيجاتيف يعني ان اف دي اكس موا ايكغيك اي نيجاتيف ايكيفالون ان اف دي اكس انفيريور ا ايكغيك. دونك في هاد الحالة ايكغيك اي بلو غران كو اف دي اكس. دابا سي دو اف سو دي لا droite دي حقاش درت لا كومباريزون اونتر دي و سي دو اف لا بوزيسيون ريلاتيف. دابا بيناتهم اش كتكون مرة لو بوين هي اللي كتفصلو تحت وفوق، يعني بوين دانترسيكسيون. نكتب هنا بوين دانترسيكسيون. الانترسيكسيون سميها اي. لي كوردوني ديالها 0 و ليماج دو 0 اف دو 0 و ليماج دو 0 تلاقينا هي 0. دونك سالينا مع ليتود ديال لا فونكسيون. دابا بقى لنا سي دو اف، لا كورب سي دو. دونك لا ديرنيير كيسيون هو تراسي لا كورب سي دو اف. نبدا داكشي كاع اللي استنتجت من الديبار دو لا فونكسيون اف دي اكس. عندي ايكغيك دي ايكال ايكغيك هو ايكغيك ايكال اكس. هنا اسيمبتوت اوبليك يعني اسيمبتوت اوبليك. نبقى نقيد داكشي كاع اللي عندي، يعني عندي مقارب مائل. نرسم ايكغيك ايكال اكس هو المنصف الاول. هذا اسيمبتوت اوبليك دغوات دي اون بليس لانفيني. من بعد عندي واحد البوان دانترسيكسيون بين سي دو اف وهاد لاسيمبتوت اوبليك اللي شفنا في الكيستيون بريسيدون. هي في لو بوان سميتها اي اللي غتجينا هو لوريجين، يعني بوان دانترسيكسيون غتكون هي هادي او. من موان لانفيني البليس الزيرو يعني كترسم فوق، يعني ايكغيك سي دو اف غيترسم فوق هاد المستقيم، ومن زيرو بليس لانفيني غيجينا لتحت. ما نساوش الطابلو دو فارياسيون. عندي الطابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون اف. عندي من موان لانفيني الالفا بليس لانفيني هنا دي كرواسون كرواسون و اف دو الفا حسبناها تلاقينا هي الفا بلس 1 و الفا افيك هذا اف دو اكس افيك الفا appartient موان 2 موان، يعني ناخد نومبر موان 2 موان 1 لحقاش تي في اي قلنا غيكون الفا هنا. تالاني خدينا موان 1,5 موان 1,5 بلس 1 غتعطيني موان 0,5، يعني تقريبا غتجينا هنا. يعني لا فونكسيون غتجي ديكرواسونط غتجي تناقصية ومن بعد غتولي تزايدية. لا ليميت في موان لانفيني ديال اف دي اكس كانت هي 0، يعني اسيمبتوت اوريزونتال، يعني ان كل ما انا غادي موان لانفيني كنقرب لهاد القيمه هادي. كل ما انا غادي موان لانفيني كنقرب لايكغيك ايكال 0. هو هذا تقريبا غادي نمشيو تواسي. ومن الفا البليس لانفيني غتولي كرواسونت، يعني غادي نبين بانني غادي تولي كرواسونت،
يعني نبقى ديما فوق هاد المستقيم حتى نوصل لصفر، عاد نجي لتحت وغيمر من صفر، ومن صفر البليس انفيني ادمي اسيمبتوت اوبليك، يعني غادي يكون غادي مع هاد الضغط هذا دي إيكغيك إيكالا إكس، يعني غادي باغالي تقريبيا. هنا ما طلبش مني بوان دانفليكسيون، يعني نقطة الانعطاف، باش نبي بأن ورا كاين انعطاف هنا، يعني كيما غير احترم دي كرواسونت تاع هاد البوان وغتولي كرواسونت، يعني غادي تابع لي هاد الضغط دي. نشوف دابا واش احترمت سور موان لانفيني الفا موان لانفيني زيرو فوق دي سي دو اف، هذا سي دو اف، ومن زيرو بليس لانفيني سي دو اف يولي تحت هاد لو ضغط هذا، تحت لا ضغط ايكغيك ايكالا اكس. دونك هذا هو لكوب سي دو اف